فيها أغصان سيدون وورد أبيض. خلينا نحكي عنها. حبيت أعطي يعني فستان الفرح، أنا الكوليكشن كلها أبيض كانت. حبيت أبرز الأنوثة لأنه الأبيض بجميع الحضارات، خلينا نقول الشرقية والغربية، هو عنوان الرقة، الأنوثة خلينا نقول الإليغانس. حبيت أعطي هذا المسج في فستان الفرح، بوكيه من عروق الزيتون والورد الأبيض، لأنه عروق الزيتون أنا من أصل فلسطيني ودرست وبشتغل وعايش في روما في إيطاليا. فبالنسبة لنا الزيتون هي شجرة البحر الأبيض المتوسط، جمعت حضارات كتير، منها المصرية القديمة، اليونانية، العربية والرومان. بالعكس هي شجرة كمان مباركة، وأنا بفتخر فيها وبحب كل وين وين. حتى لعرايسي بإيطاليا نصحتهم إياه، وكانت يعني كتير كان متفاجئ، لأنه إحنا متعودين على شجرة الزيتون بس بثمارها، بس بالعكس غصونها هي غصون محبة، غصون سلام. المشاركة بأرب فاشن ويك شو بتمثل لجمال تسلاق اليوم؟ المشاركة أنا بفتخر إني إجيت من روما وشاركت في أرب فاشن ويك، لأنه بالعكس هو مسج ورجوع لجمال تسلا للوطن العربي. أنا يعني كتير مبسوط من دبي إنه عندها هاي الطاقة والإنرجي، لأنها بالفعل هي رح تكون بالمستقبل المسرح لجميع الفنون، من الفاشن، الأزياء، البينتينج. بالعكس هي الأوروبيين لهم نظرة أو كبير قوية لدبي، فأنا متأكد أن دبي رح تكون عاصمة الفن والأزياء في الشرق الأوسط. كيف بيعرف جمال تسلاق أسلوبه وأي لمسة بيحرص عليها بكل مجموعاته؟ بحرص على احترام الأقمشة، إني أعمل قصات، لأنه بالفعل القطعة لما تكون حلوة وانت قاعدة عن المنصة لزبونة تكوني انت دارسة يكون فيها قصة، فيها موديل. والأهل البساطة هي قمة الأناقة، وأنا هذا الميدين إيطالي اللي علمني إياه. بالعكس بحب أحط التطريز، الشك بالمكان المناسب، ما بحب أبالغ. وهو القصة أنا برأيي هي، لأنه الموضة مو كرنفال، ما بحب أبالغ أحط 4 موديلات بالفستان، لأنه it's not look مش رح يبين قطعة. بحب تبرز شخصية الست اللي رح تلبسه، وهو يكون يدخل بفقرة تانية. قلت إنه الموضة والكوتور منا كرنفال، إلى أي مدى بتحس اليوم الخياطة الراقية عم تتجه إنها تكون عملية أكثر وبسيطة أكثر؟ لأن المرأة دخلت في عالم السياسة، في عالم الموفي، المرأة صارت عملية. فالحلو أنا لما بشوف بعض الزباين وهن بيطلبوا مني تيرات، لأنهم بيلبسوهن الصبح أو أشياء بعد الظهر، وبالعكس لوقت المساء للأعراس أو للكوكتيل. فهي أنا برأيي هذا الكوتور لما يكون مشغول بطريقة مميزة في اختيار الأقمشة وبالقصات، هو بالعكس هو أنا برأيي رح يكون المستقبل، لأنه الأشياء الصناعية لما تكون كتير ما إلها عيش، ما إلها حياة. أما فستان الكوتور لو طلتيه بعد 10 سنين أو بعد هاي، حتى لو لبسته أختك، أو أنا عندي زباين في روما جابوا لي فساتين فرح أمياتهم أو حتى جداتهم، وعملت عليه تظبيطات وأعطيته حياة. صدقيني كانت قطع رائعة. ليه؟ لأنها أولا كانت الجودة الحرير عالية، والخياطة كانت كوتيور، فهذا معناه بالعكس في احترام. والحلو لما الواحد يعمل قطعة مميزة يحتفظ فيها. ببساطة من هي المرأة الأكثر أناقة بعيون جمال تسلاق؟ المرأة اللي قبل ما تخرج من بيتها بتطلع على نفسها للمراية، حتى لو دقيقة أو دقيقتين.